لا إله إلا الله. İnşallah. İnşallah. Buraya oraya. Bismillah. احكوا لي توقعاتكم للعبة شنو هي؟ 4-0 لألمانيا. يا أربعة، أنا أقول لك ده مشجع قديم. زين؟ وانت ايش واحد المانيا. المانيا تفوز والله. والله. المانيا. لكن الأخطبوط خاب المانيا. والله المانيا. هسه احكي لي شو تسوي انت؟ إن شاء الله ورا العيد كلكم معزومين. طبعا. لا من تجي بتسوي عرس انت؟ لا يا اذا انت شلون تسوي؟ أول على الجميع. بشرنا ايش راح تطلع انت؟ ما مسويكم؟ سوي بعد، يلا اخوي، يلا لموا لموا شوف على باب الله، يلا اخوي. شو جاي؟ ضايق ذيك الساعة، والله انقهرت عليك. لا اسوي في شغله مضوجتني ما اقدر. إيه؟ شنو احكي لي؟ والله رسبت بس ما احكي قدام. لا تجي صدق؟ ياسر مو شيء تقرا، ما تقول لي وين صرت؟ ياسر. لك نجحت! الله، نجحت صدق لك الله. اخوي. حبيبي يوسف، شلونك؟ بس اسمع، التبرعات اللي لميناها وين موجودة؟ هسه تمام. يعني هذا ولد خطيه يزيد. هسه تمام. اعطيك اياهن كل اسبوع تجي، ماشي؟ كل اسبوع تعال لنا ننطيك. الله واجه. هلا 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 هلا. بس بيش هذا حبيبي؟ والله يلا بعد 25. لا بعد. هاي خاطر رجعتك وجيتك اللي ما تطلع احسن من بعد 10. زين بشوف محلك. شكرا جزيلا. شكرا. حلو. خليها بس. نور، الله يرزقك ان شاء الله، يرزقك. يلا شكرا. علي. حبيبي. ما تبقى حبيبي. شكرا جزيلا. ها حبيبي، عادي عادي، هذه المشاكل بس تركيا، ما بقى يومين ان شاء الله العيد ونتزوج. ما بقى شيء، والله ما بقى شيء. اتركي هاي المشاكل وسهلة سهلة ان شاء الله سهلة. هسه انا عندي شغل، من اكمل اخابرك، سهلة دي. يلا حبيبي، bye. لا وشلونك؟ شلون صرت؟ شو اخبارك؟ لبست البنطلون؟ لا. يا اخوي ورده، تعيش تعيش. مش سوانا واحنا وياك تأذينا. عيدك شهيد يا ابن الوحيد، بعدك من رحيت ما ظل عيد. من جاني الخبر دلال الكسار، وبصوتي صحيت وينك يا الوحيد. عيدك شهيد يا ابن الوحيد، بعدك من رحيت ما ظل النعيم. جاني الخبر دلال الانكسار، وبصوتي صحيت وينك يا الوحيد. صحيت. صدق والله، صدق رحتوا وعفتوني؟ ما راح اصدق ميتين، لا لا، انتوا عايشين، ادري بيكم ما تعوفوني وحدي، والله متعلم عليكم، ربيت وياكم اني، اكلنا وشربنا سوا. ياسر انت مو تخرجت؟ فرحنا بيك، ليش رحت؟ منتظر عرسك بالعيد، مو راح تتزوج؟ عرسك بالجنة حيصير احلى. يوسف ابو قلب الطيب، ايدك دوم ولك للفقرة، هو بس انتو اللي عمركم ما افترقتوا عني ولا عفتوني. كنا عايشين سنة وشيعة وكراد ومسيح، كنا ايد وحدة نشارك بضحكة، نقضي كل وقتنا سوا. صدق والله رحتوا وعفتوني. موطني موطني، السلام في الأحلام والملوك كالأصنام، صامتون صامتون، يرقبون ذلنا يخططون ضدنا، خائنون خائنون. هل ترى حالنا أموال مبددة وأجيال مهددة، أموال مبددة وأجيال مهددة، والشعوب تذوي تذوب، والأشرار في النهار يزرعون الدمار، يقتلون الصغار. موطني.